ب 2000 دينار تاكل همبرجر باللحم العراقي الخالص. تابع الفيديو. الواجهة مال المطعم وهاي الصاله. شلونك حبيبي؟ شلونك حبيبي حمود؟ السلام عليكم. شنو انواع البرجر اللي عندك؟ عندي برجر كلاسيك اللي هو برجر العادي، وعندي برجر جبن، وعندي انواع البرجر، وعندي زنجر وبرجر دجاج، وعندنا تبديل الدهن كل يوم بيومه. هاي الزنجر. هاي الزنجر العادي. زنجر بالجبن، شوفوها سعرها 3000. هاي عندي ب4.5 وياها الصلصه مالتي. هذا هو. هنا جلسه خارجية همينات. البرجر العادية ب 2000 دينار، انواع عندهم حتى ب 3000، جبن السائح والزنجر، برجر دجاج.